السلام عليكم متابعين. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا كل نوبة انزل لكم منتجات زيت زيتونه. هي هسه هواي ناس تعاني. طبعا اني نزلتها قبل 3 اشهر مره، حبوا الناس. شنو اللي استفادوا منه؟ شنو زيت زيتونه؟ طبعا زيت زيتونه الشركة الوحيدة اللي عندها الاختصاص بالشعر التالف والتعبان. مثلا شلون نقول احنا الشعر التالف؟ يعني ثاني شيء، هواي ناس تحتاج الشعر يكون سرح دائما. الناس يعني دائما تقول يعني خاصة يعانون اللي عندهم بنات او ولد، حتى ولد، انه شعرهم مو من الله يعني مخلوق انه مو ناعم، يكون عكش، ويتعبون بالتمشيط ويتعبون بالهاي. واكو ناس تنصحهم انه يسوون كرياتين، واكو ناس تنصحهم انه يسوون سحب شعر، او نوبات يقول والله هذا كله مضر لان كله يتاذى. انا من الذين مرة سويت سحب شعر، احترق لمدة 6 اشهر، احترق يعني كله وقع، صار لي هنا. بعدين الحمد لله لحد ما رجعته، فضل من الله. فهذا زيت زيتونه امانه الله كلش الناس حمدت بي، امانه الله يعني الكل يا اللي تجربه تقول ام بنين الف رحمه على والديك على هيجي منتج نزلتي لنا اياه. يعني انت تعانين، بنتك بصف الاول ابتدائي، الثاني، ثالث، عندك بالسادس، بالاول متوسط، بالثاني، انتم الكبار اذا عندكم مكانات بها فراغات. شوفوا، اكو ناس عندها فراغات تصير منها مثل الصلع بعد ال40 هيك العمر يبدي يوقع، لان ماكو بعد البصيلات تتغذى زين. هذا أمانة الله يشتغل كلش صح للمكانات الخفيفة اللي يبين اللحم مال الفروة الراس. يعني الشعر مالتك مو زين، تعانون من عنده كلش، يعني يسدد الفراغات الموجودة بالراس وراح يسرح الشعر، خاصة اللي يعانون هواية بالشعر اللي يكون معكش وتروحون للمدرسة هيك طالع. هذا لمدة شهر راح تشوفون نتيجة روعة روعة روعة. طبعا أمانة الله هاي مرة له خماتين، شوفوا كلها عندها أعشاب طبيعية، زيت زيتونة كلها تشتغل. هو مصنوع من ست زيوت خالصة للشعر، يعني للشعر اللي يتساقط كلش هذا ينفعه، اللي تعاني من يعني خفية الشعر ما بيثخن، تقول أنا خفيف شعري كلش خفيف، ليش هيك أنا شعري؟ هذا راح ينفعك. اللي يعني تعاني من خشونة الشعر تقول خل اسوي كرياتين، هذا الحل. هذا بجميع الانواع، مثلا خفيه الشعر، تساقط، والنعومه. انا الصراحة ما اخذت على مود التساقط ولا على مود فشي، انا حبيت يعني امانه الله ابو بنين هم يجربه وياي، لان يحس انه يصفط الشعر كانه احنا مفيرين. انا اليوم من اخليه وكانه انا مفيره شعري، مفيرته هيك يكون سرح سرح كلش حلو. فالنتيجة بيه كلش إيجابية. طبعا راح أخليكم كل معلوماتي بصندوق الوصف، خليكم يا بأول تعليق مثبت، قولوا من طرف الشيف غفران، بتساهل وياكم كلش حلو، راح تتعامل وياكم. إذا تاخذون علبتين أو ثلاث علب كلش راح تشوفون فرق. طبعا العلبة سعرها 25، راح تتساهل وياكم كلش وتشوفون، بس قولوا من طرف شيف غفران. حخليكم الرقم وال page مالتها بأول تعليق مثبت وصندوق الوصف. شكرا على المشاهدة، تحياتي لكم.